صفير البلبل هيج قلبي ثملي، والماء والزهر معا مع زر لحظ المقلي. وأنت يا سيدي وسيدي ومولي، فكم تهمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال بس بستني فلم يجد بالقبل. فقال لا وقد غدا مهرولي، والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل. فولولت ولي يا ويلني، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. لما رأته أشمط يريد